أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله فسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كشمير. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على كل القوم الكافرين. اللهم خالق بين كلمتهم يا رب العالمين.
اللهم خالق بين كلمتهم يا رب العالمين يا رب العالمين يا غفور رحيم يا رؤوف رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستعين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين. اللهم عليك الأمريكا واليهوديين والنصارى ومن معهم أجمعين. اللهم عليك الأمريكا واليهوديين والنصارى ومن معهم أجمعين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على كل القوم الكافرين. اللهم خالق بين كلمتهم يا رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وأغسلها بالماء والثلج والبرد. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة يا ذا الجلال والإكرام. يا غفور رحيم يا رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم ادخلها الجنة الفردوس. اللهم ادخلها الجنة الفردوس وقها من فتنة القبر وعذاب النار.
وقها من فتنة القبر وعذاب النار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم ادخلها الجنة الفردوس اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إنا نسألك الجنة والعافية اللهم إنا نسألك الجنة والعافية اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعافعا وعملا متقبلا وعافعا وعملا متقبلا رب اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء يا ذا الجلال والإكرام يا رؤوف رحيم يا غفور رحيم ربنا تقبل دعاء ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم ارزقنا بالألف ألفة اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جنة وبالجيم جنة اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة وبالجيم جنة وبالحاء حكمة وبالخاء خيرا اللهم وبالجيم جنة اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات
اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وللمسلمين والمسلمات، وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين يا ذا الجلال والإكرام. أذهب الباس رب الناس، أذهب الباس رب الناس، أذهب الباس رب الناس، واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر السقما. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك، إني كنت من الظالمين، إني كنت من الظالمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا رؤوف رحيم، يا جبار، يا قهار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم وفق إخواننا في باكستان، اللهم وفق إخواننا في باكستان يا ذا الجلال والإكرام. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله